بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن سلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم افتح بخير واختم بخير، ووفقنا إلى كل خير يا رب العالمين. وحي الله هذه الوجوه الطيبة المباركة التي سعت لعمارة بيت من بيوت الله عز وجل، صلاة وتلاوة للقرآن وذكرا للرحمن. اللهم كما جمعتنا على أداء فريضة من فرائضك، اجمعنا والسامعين والحاضرين على سرر متقابلين في جنة النعيم مع سيد المرسلين صلى الله عليه وآله وصحبه أجمعين. وبعد، أيها الأحباب الكرام، محاضرتنا لهذا اليوم بعنوان ليلة القدر خير من 1000 شهر. الحمد لله الذي فضل الأماكن والأزمان على بعضها بعضا، الذي أنزل القرآن في الليلة المباركة، في ليلة القدر، والصلاة والسلام على من شد المئزر في تلك الليالي العظيمة المباركة، وعلى آله وأصحابه الغر الميامين. نعم أيها الأحباب الكرام، لقد اختص الله تبارك وتعالى هذه الأمة على غيرها من الأمم بخصائص، وفضلها على غيرها من الأمم بإنزال الكتاب، وفي ليلة مباركة هي من خير الليالي، ألا وهي ليلة القدر، ليلة العبادة، ليلة فيها من النفحات الربانية والعطايا الإلهية أنه من قام في هذه الليلة ليلة خير من 1000 شهر، أي أكثر من عبادة 83 سنة. أخبرنا صلى الله عليه وسلم أيها الأحباب الكرام أن أعمار هذه الأمة قصيرة عن أعمار الأمم السابقة، حيث تتراوح بين 60 و70، ولذلك نجد أن الله عز وجل عوضنا عن ذلك بأمور أخرى كثيرة، ومنها أن منحنا هذه الليلة المباركة، هذه الليلة العظيمة، ليلة القدر. قال تعالى: إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من 1000 شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. وقال تعالى: حاميم والكتاب المبين، إنا أنزلناه في ليلة مباركة، أي في ليلة القدر، إنا كنا منذرين. وقد ذكر العلماء أقوالا بسبب تسميتها بليلة القدر، منهم من قال
سميت بهذا الاسم لشرفها وعظيم قدرها عند الله عز وجل، لشرفها وعظيم قدرها عند الله عز وجل. وقيل لأنه يقدر فيها ما يكون في تلك السنة، فيها يفرق كل أمر حكيم. وقيل لأنه أي في هذه الليلة المباركة ينزل فيها ملائكة ذوات قدر عند الله عز وجل، ينزل جبريل في كبكبة من الملائكة. جبريل عليه السلام ينزل مع مجموعة من الملائكة يطوفون على أهل المساجد يسلمون عليهم ويدعون لهم ويستغفرون لهم. وقيل لأنها أي في هذه الليلة المباركة نزل فيها كتاب ذو قدر بواسطة ملك ذي قدر وعلى رسول ذي قدر وعلى أمة ذات قدر. وقيل لأن للطاعات فيها قدرا عظيما. وقيل أخيرا أن من قامها وأحياها أو من اجتهد فيها صار ذا قدر عند الله عز وجل. لذلك أيها الأحباب الكرام، أيها الحضور الكريم، تأتي أهمية الحرص على قيام العشر الأخير من رمضان لعلنا نحظى بهذه الليلة المباركة، فإن قيامنا فيها تجارة لا تعوض. قال عليه الصلاة والسلام: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، ومن قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا، ومن قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. وفي حديث عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: تحروا أي التمسوا واجتهدوا، تحروا ليلة القدر في الوتر من العشر الأواخر من رمضان. وهذه رواية الإمام البخاري ومسلم في صحيحيهما. إذن المسلم يجتهد في كل ليالي رمضان، فإنه مدرك هذه الليلة لا محالة إن اجتهد في كل ليالي رمضان، لكن يجتهد أكثر في العشر الأواخر من رمضان وفي أوتار العشر الأواخر، كما ذكر ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم في الحديث الذي ذكرناه: تحروا ليلة القدر في الوتر من العشر الأواخر من رمضان. أما فضائل هذه الليلة فهي الليلة التي أنزل فيه القرآن، أنزل من اللوح المحفوظ إلى بيت العزة في السماء الدنيا في ليلة واحدة، قيل ليلة 27 من رمضان. ثم بدأ نزول القرآن نجوما متفرقة في 23 سنة بين القرآن المكي والمدني على رسول الله صلى الله عليه وسلم، كما قال عز وجل: وقرآنا
فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. إذن نزول هذا القرآن الكريم كان في هذه الليلة المباركة. وقيل عن فضائل هذه الليلة بأنها ليلة مباركة لما فيها من النفحات والبركات ونزول الملائكة الأبرار، وكذلك لا يكون فيها إلا الخير وإلا المغفرة وإلا تكفير السيئات والذنوب. وقيل من فضائل هذه الليلة أن الله عز وجل يكتب فيها الآجال، يكتب الله فيها الآجال والأرزاق خلال العام، فيها يفرق كل أمر حكيم. وكذلك من فضائل هذه الليلة أن فضل العبادة فيها عن غيرها من الليالي، كما قال تعالى: ليلة القدر خير من 1000 شهر. فقيام هذه الليلة تعدل أكثر من عبادة 83 سنة ليس فيها ليلة القدر. فكيف يضيع المسلم مثل هذه النفحات وهذه البركات ولا يغتنم الاجتهاد والتحري لهذه الليلة المباركة؟ ومن فضائل هذه الليلة كما قال العلماء أن الملائكة في هذه الليلة تنزل إلى الأرض، ونزولها كما ورد بأنها تمر على أهل المساجد تسلم عليهم وتدعو لهم وتستغفر لهم. وكذلك من فضائلها أن هذه الليلة خالية من الشر والأذى، ليس فيها شر ولا أذى. وكذلك من فضائلها فيها مغفرة الذنوب وتكفير الخطايا. وكذلك الجائزة التي ذكرها النبي صلى الله عليه وسلم عن هذه الليلة، قال عليه الصلاة والسلام: من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا، إخلاصا لله واحتسابا فيما عند الله، غفر له ما تقدم من ذنبه. متفق عليه. روى الإمام أحمد في مسنده عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما أن رجلا أتى النبي صلى الله عليه وسلم. اسمعوا أيها الأحباب الكرام هذه القصة. أن رجلا أتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا نبي الله، إني شيخ عليل، أي مريض وكبير، يشق علي القيام، يصعب علي القيام، فأمرني بليلة لعل الله يوفقني فيها لليلة القدر. قال: عليك بالسابع. قال: عليك بالسابع، أي ليلة 27 من رمضان. رواه البيهقي في السنن الكبرى وأورده الهيثمي، وقال أحمد: ورجاله رجال الصحيح. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله في مجموع الفتاوى في المجلد 25 صفحة 285 و286 ما نصه: فينبغي أن يتحراها المؤمن في العشر الأواخر، كما قال النبي عليه الصلاة والسلام: تحروها في العشر الأواخر، وتكون في 7 الأواخر أكثر.
وقد يكشفها الله لبعض الناس في المنام، وقد يكشفها الله لبعض الناس في المنام أو في اليقظة فيرى أنوارها، أو يرى من يقول له هذه ليلة القدر. وقد يفتح الله على قلبه من المشاهدة ما يتبين به الأمر. هذا كلام شيخ الإسلام ابن تيمية رحمة الله عليه. وقال الإمام النووي رحمه الله تعالى في شرحه لصحيح مسلم صفحة 314 ما نصه: واعلم أن ليلة القدر موجودة كما سبق بيانه في أول الباب، فإنها ترى ويتحققها من شاء الله تعالى من بني آدم في كل سنة في رمضان، كما تظاهرت عليه هذه الأحاديث السابقة في الباب، وإخبار الصالحين بها ورؤيتهم لها أكثر من أن تحصر. انتهى كلام الإمام النووي رحمه الله تعالى. وذكر الشيخ ابن عثيمين عن هذه الليلة، ليلة القدر، قال لها علامات مقارنة وعلامات لاحقة. أما العلامات المقارنة تكون في قوة الإضاءة والنور في تلك الليلة. هذه العلامات المقارنة لوجود هذه الليلة: قوة الإضاءة والنور في تلك الليلة. وكذلك الطمأنينة، أي طمأنينة القلب وانشراح الصدر من المؤمن. وكذلك أن الرياح تكون فيها ساكنة، أي لا تأتي فيها عواصف أو قواصف. وكذلك أنه قد يرى الإنسان الليلة في المنام، أي ليلة القدر يراها في منامه، في المنام لذة أكثر مما في غيرها من الليالي. أما العلامات اللاحقة كما يقول الشيخ: أن الشمس تطلع في صبيحتها ليس لها شعاع، صافية، ليست كعادتها في بقية الأيام. وفي الختام أذكر نفسي وأذكر أحبتي وإخوتي بحديث عائشة رضي الله عنها التي سألت النبي عليه الصلاة والسلام لما قالت: أرأيت، يعني يا رسول الله، إن علمت، يعني أنا عائشة، إن علمت ليلة القدر ما أقول، يعني بأي شيء أدعو وأطلب من ربي عز وجل؟ فقال لها عليه الصلاة والسلام: وعلينا أن نحفظ هذا القول من الصادق الأمين صلوات ربي وسلامه عليه، قال: قولي اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. ونحن نردد ما قاله رسول الله صلى الله عليه وسلم: اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا برحمتك ومنك وكرمك. اللهم وفقنا لقيام هذه الليلة المباركة، اقسم لنا من خيراتها وأنوارها وبركاتها ما نسعد في الدنيا والآخرة، وأنت على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.